يعطيك العافية استاذ. الله يعافيك، يا اهلا وسهلا. عم نصور على مواقع التواصل الاجتماعي. البربح، سؤال، البربح ياخذ جائزة. بتحب تشارك معنا؟ وهذا الشيء بدنا نعرض على الفيس وما في. ايش المسابقة؟ سؤال بسيط، انت وشخص تحدوا بعض، اذا بتربح بتربح جائزة مادية، واذا بتخسر بتربح جائزة بس مو مادية، جائزة ترضية. بتحب تشارك؟ ايه بنشارك. إيه، بس ما عرفنا عن اسمك. عبد الحميد. ابو ايش؟ ابو احمد. خلاص يعني ابو احمد، بدنا حدا يشارك معنا. يعطيك العافية استاذ. استاذ نحن عم نصور برنامج مسابقات. بسأل سؤال، والبيربح بياخذ جائزة مادية، واللي بيخسر بياخذ جائزة ترضية، انت والاستاذ. ما عندي مشكلة. لا لا، عم نصور نحن. إيه، صور، اهلا وسهلا. ما عرفنا اسمك. انا اسمي عبدو. ابو عبدو؟ ابو عبدو، بس اسمي عبدو، سمحوا لي ابو عبدو. على راسي يا استاذ ابو عبدو، استاذ ابو عبدو، استاذ ابو احمد. على راسي. بدنا نسالكم سؤال، البيربح بياخذ جائزة مادية، بس واللي بيخسر عبدو الرياضي. واللي بيخسر بياخذ جائزة ترضية. جاهزين؟ جاهزين. حماس؟ حماس. اسالكم سؤال، انت يا عبد ابو احمد، اذا خيروك بين الصحة والمال ايش بتختار؟ اكيد الصحة، ما بدها اثنين يحكوا فيها. ليه؟ الصحة أهم من المال، أبو المال. وانت يا عم ابو عبدو ايش بتختار، الصحة ولا المال؟ أنا؟ مال. ليه؟ بحب المال. يصوروا يدعم منهم يعني. يعني انت شو وجهة نظرك للمال؟ شو وجهة نظرك للمال انت؟ المال يعني هو بيجيب الصحة وكل شيء، المال غير. ايوه. طيب ان شاء الله الف مبروك، ربحتوا معنا. استاذ انت ربحت معنا جائزة بقيمة 500,000. أنا؟ لانك اخترت المال. تفضل، مقدمة من عندنا صفحتنا. وانت استاذ ربحت معنا جائزة حب وجع راس لانك اخترت الصحة. الله يخليك. لا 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 حبيبي، انت اخترت المال. الصح، الجواب الصح. انا اخترت المال. بس صوتك، استاذ استاذ اخترت المال. مضبوط. انا اخترت المال، انا شو بدي بالزلمه؟ لا لا، الجواب الصح صح. هو الجواب الصح صح. قلت ربحت معنا حب وجع راس. ان شاء الله الف الف مبروك. 500. ان شاء الله الف مبروك يا استاذ. الله يبارك بعمرك. انت ان شاء الله حظ اوفر، ان شاء الله تربح غير مسابقة. هذا حب وجع راس.